متابعي قناة الرجاء نيوز، مرحبا بكم. في هذا الفيديو غنهضروا على آخر مستجدات الرجاء البيضاوي. لنبدأ على بركة الله. الرجاء يعتلي وصافة الترتيب بعد فوزه على أولمبيك الدشيرة. وتغلب فريق الرجاء الرياضي على أولمبيك الدشيرة بهدف دون رد في المباراة التي جمعتهما أمس السبت على أرضية المركب الرياضي محمد الخامس بالدار البيضاء، وذلك لحساب الجولة السادسة من منافسات البطولة. ومع انطلاقة الشوط الأول فرض الرجاء ضغطا مبكرا على مرمى الفريق السوسي عبر مجموعة من الانطلاقات الهجومية، غير أن دفاع أولمبيك الدشيرة أبدى تماسكا كبيرا ونجح في صد أغلب المحاولات. وتمكن الرجاء من افتتاح التسجيل في الدقيقة 17 عبر تسديدة من آدم النفاتي إثر تمريرة محكمة من محمد المكعازي. وخلال الشوط الثاني واصل الفريق الأخضر ضغطه بحثا عن هدف ثان يؤمن به النتيجة، إلا أن دفاع أولمبيك الدشيرة ظل صامدا أمام محاولات أصحاب الأرض. وفي آخر دقائق اللقاء نجح النفاتي في تسجيل هدف ثان، إلا أنه تم إلغاؤه من قبل الحكم بعد العودة لتقنية الفيديو الفار إثر ارتكاب خطأ من عبد الله خفيفي على متوسط ميدان الدشيرة. وبهذه النتيجة رفع فريق الرجاء رصيده إلى 11 نقطة، صعد بها إلى وصافة جدول الترتيب بفارق نقطة واحدة خلف المغرب الفاسي، مع مباراة ناقصة أمام الغريم التقليدي. وفي تصريح لفاضل: الديربي سيكون مباراة ممتعة للجماهير، أنصارنا كانوا رائعين طيلة 90 دقيقة، وسنضرب معهم موعدا مجددا يوم الأربعاء. وأبدى دافيد فاضل مدرب فريق الرجاء رضاه على أداء فريقه في الانتصار الذي حققه على أولمبيك الدشيرة ب1-0، واعترف في الوقت نفسه بوجود بعض الفترات التي تراجع فيها الأداء. وقال فاضل في تصريحات بعد نهاية المباراة: بدينا اللقاء بطريقتنا المعهودة وحاولنا استغلال الأجنحة لإعادة أظهرتهم للخلف، ونجحنا في ذلك خلال الدقائق الأولى. وأضاف: بعدها خسرنا التحكم في المباراة وأصبحت مفتوحة بين هجوم ودفاع من الجانبين، وهذا ماشي هو أسلوبنا، فاحنا كنبحث ديما على السيطرة على مجريات اللعب. وتابع المدرب الجنوب الإفريقي: كنتظرنا عمل كبير على الجانب الذهني من أجل ضبط مشاعر اللاعبين وتفادي تذبذبها خلال فترات التحول في المباريات. وبخصوص الديربي المقبل أمام الغريم قال دافيد: الديربي مباراة كبيرة وغنكونوا جاهزين لها، كنتوقع باش تكون مواجهة ممتعة للجماهير. وختم فاضل حديثه بالإشادة بأنصار فريق الرجاء وقال: الجماهير الرجاوية كانت رائعة طيلة 90 دقيقة، وموعدنا معهم من جديد يوم الأربعاء المقبل. أما بانون فقال: لم نصل بعد إلى المستوى الذي نطمح إليه، ونتمنى أن نقدم هذا الموسم ما يجعل الجماهير فخورة بنا. واعتبر بدر بانون عميد الرجاء الرياضي أن فريقه حقق الأهم بفوزه على أولمبيك الدشيرة ب1-0 في مباراة الأمس. وقال بانون في تصريحات صحفية عقب اللقاء: الأهم في هذه المباراة هو تحقيق ال3 نقاط، كانت مباراة صعبة وما زال ما وصلناش بعد للمستوى اللي كان طمحوا ليه احنا والجماهير. وأضاف بانون: بغيت نشكر الجماهير ديالنا، فهي اللي طالبت بدعم اللاعب معاذ ضحاك قبل المباراة، كنتمنى باش نقدموا هذا الموسم ما يسعدهم ويجعلهم فخورين بنا. وختم تصريحه بالقول: شعرت بألم خفيف وما كنتش كنرغب في المخاطرة، خاصة أننا مقبلين على مباراة مهمة بعد 3 أيام، لذلك قررت بالتشاور مع المدرب أنه يتم استبدالي، عندنا لاعبين في دكة البدلاء بمستوى جيد وقادرين على تقديم الإضافة للفريق. خافي: فوز مهم ضد الدشيرة وسنؤكد صحوتنا في الديربي. إسماعيل خافي مهاجم فريق الرجاء الرياضي على سعادته بالفوز اللي حقق فريقه على أولمبيك الدشيرة بهدف دون رد في المباراة التي جمعتهما أمس السبت. وقال إسماعيل خافي في تصريح صحفي عقب نهاية اللقاء: المباراة كانت صعبة أمام فريق منظم، والحمد لله تمكنا من تحقيق الانتصار، رغم أن الفوز بهدف وحيد ما كانش كافي وكنا كنطمح لنتيجة أكبر. وأضاف: تبقى النتيجة مهمة، خصوصا أنها 3 نقاط في بداية الموسم، إن شاء الله غنأكدوا الصحوة ديالنا في مباراة الديربي القادمة واللي غتكون صعبة هي كذلك، وكنتمنى باش نحقق فيها الفوز إن شاء الله.
كما وجه خافي شكره للجماهير الرجاوية على دعمها الكبير وقال: كان شكر جمهورنا العزيز اللي حضر بكثافة اليوم، والحمد لله على الدعم الكبير. كان أملو باش نساعدوهم في المباريات المقبلة ونحققوا الانتصار، خصوصا أمام الغريم التقليدي. وختم خافي تصريحه بالحديث عن الحافز الكبير اللي كي يمنح حضور الجماهير وقال: داكشي اللي شفناه اليوم أمر معتاد من جمهور الرجاء، وكان وعدوهم باش نردوا لهم الجميل بالانتصارات في قادم المباريات إن شاء الله. طرح تذاكر الديربي بين الرجاء والوداد للبيع، والأسعار تصل إلى 2000 درهم. وأعلن الغريم التقليدي عن انطلاق عملية بيع تذاكر مباراة الديربي المرتقبة بين الفريق الأخضر والأحمر المقررة يوم الأربعاء المقبل في إطار مؤجل الجولة الخامسة من منافسات البطولة. وأوضح الوداد أن عملية اقتناء التذاكر غتتم حصريا عبر منصته الإلكترونية الرسمية واللي بدأت أمس السبت. وحددت إدارة الغريم أثمنة التذاكر وفق فئات مختلفة، بحيث كتبدأ من 60 درهم للمدرجات العادية و150 درهم للمنصة المغطاة. أما تذاكر المنصة الشرفية بريميوم فتم تحديد ثمنها في 250 درهم، بينما تبلغ قيمة تذاكر كبار الشخصيات VIP 400 درهم. وسجلت فئة VVIP أعلى سعر واللي وصلت ل2000 درهم، وهي المخصصة لكبار الضيوف والشخصيات الرسمية. يذكر أن القمة الكروية بين الرجاء والوداد غتتم على أرضية المركب الرياضي محمد الخامس بالدار البيضاء يوم الأربعاء المقبل، وغتنطلق صافرة البداية في تمام الساعة 8 ليلاً. أول رد حول عودة زريدة مجددا لفريق الرجاء. ونفى مصدر مسؤول لأحد المواقع الإلكترونية وجود أي مفاوضات مع اللاعب محمد زريدة للعودة مجددا لصفوف الرجاء، وأكد أن الأخبار المتداولة في هذا الشأن مجرد إشاعات. وكانت بعض التقارير الإعلامية أشارت لاحتمال عودة زريدة في الميركاتو الشتوي المقبل، إلا أن المصدر شدد على أن الفريق ما دخل في حتى محادثة رسمية معه في الفترة الحالية. يذكر أن محمد زريدة كان انتقل في فترة الانتقالات الشتوية الماضية لصفوف الاتحاد الليبي بعقد كيمتد لموسمين ونصف، بعد مسيرة ناجحة مع الرجاء توج معه فيها بعدة ألقاب محلية وقارية. كان هذا آخر خبر رجاوي، في أمان الله، ونتلاقوا في أخبار رجاوية جديدة إن شاء الله. إلى اللقاء.